محافظاتها ومحتاجين وقفتكم ويانا. قتلونا المحافظات، لحقونا. وين شيوخ العشائر؟ وين المرجعية؟ هاك باوع خل نشوف. هذولاكم وين؟ هذولاكم. الله اكبر. هذولاكم هاي الاحزاب. يا ولد اهل المحافظات سند اخويكم ببغداد، الاحزاب طبوا عليهم الليلة. الله اكبر. سلمية والله سلمية ولكم.